اليوم غنشوفوا صفحة 123 من كتاب الخامس فرنسية. غنشوفوا évaluation et remédiation voyage et découverte semaine 20 أسبوع 20 lecture. شوفوا التكست d'évaluation نقراوه ونشرحوه ونجاوبوا على الأسئلة. L'aventure extraordinaire d'Alexandre Selkirk, corsaire écossais. En octobre 1704 قبل ما نستمروا في القراءة رجعوا العنوان نشرحوه. لافونتور هي المغامرة، اكستراوردينير بحال تقول رائعة، ولكن الترجمة الحرفية هي اوردينير هي عادية، اكسترا هي خارقة للعادة، يعني واحد المغامرة خارقة للعادة. ديال من؟ شكون اللي دار هاد المغامرة؟ هو هاد ألكسندر سيلكيرك. هاد ألكسندر سيلكيرك شنو خدمتو؟ سي ان كورسير ايكوسي. كورسير هي قرصان، حتى من الاسم ديالها بالعربية بحال كورسير، قرصان ايكوسي هو اسكتلندي. اسكتلندا كتعرفوا راه كاينه في بريطانيا حدا انجلترا. القراصنه شنو هما القراصنه؟ هما دوك اللصوص ديال البحر، كيكونوا يمشيو بسفينه وكيقوموا بالسطو على سفن اخرى، سفن تجاريه ولا هذه، كيديو لها السلعه ديالها، كيديو لهم كاع الممتلكات اللي عندهم. اذا هو من اللصوص ديال البحر. نقراو نبداو. en octobre 1704 في اكتوبر سنه 1704، يعني هادشي قديم بزاف. جي امباركي هو كيعاودنا انا ركبت، نطلق في البحر سور لو نافير، في واحد المركب ولا سفينه، لي كابيتان القبطان ديال هاد السفينه، يعني بحال تقول الشيفور ديالها القائد ديالها، هذاك هو اللي كنسميوه القبطان سترادلينغ. هاد القبطان ديال هاد السفينه سميتو سترادلينغ. لو نافير ا مي لي فوال، هادي شحال باش كان كيمشيو السفن، باش كيمشيو مكانش عندهم الموتور في داك الوقت اللي يزيدهم، كان دوك الاشرعه، كانوا كيديروا دوك الاشرعه اللي كيمشيو بالريح، يعني كينفخ فيهم الريح كيزيدوا. امي لي فوال فير يعني باتجاه لو شيلي. الشيلي كاينه دوله في امريكا اللاتينيه حدا البرازيل والارجنتين، يعني هاد الباطو فين غادي للشيلي. نو افون في درنا اسكال هي ديك التوقف اللي كيكون في السفر. مثلا هاد الطائرات اللي كتمشي من المغرب مثلا، هذه كدير لاسكال في فرنسا ولا كدير لاسكال في اسبانيا، يعني كيوقفوا ينزلوا في المطار يرتاحوا عاد كيكملوا الطريق. مثلا غادي بالطوموبيل كتعيا كدير لاسكال في واحد المدينه تغدى فيها وعاد تكمل. هنا لو نافير شنو فين دار لاسكال؟ في واحد الجزر اوزيل خوان فرنانديز، في واحد الجزر سميتهم جزر خوان فرنانديز. بور علاش؟ لكي ابروفيزيوني لو باطو، باش يزودوا الباطو، باش يزودوه بالماء افون دو ريبارتي، يعني مشاو يعمروا الماء من ديك الجزيره. الماء الحلو بطبيعه الحال، الماء المالح راه موجود حداهم في البحر. اون لو افون دو ريبارتي. جي كونستاتي alors que le navire، اكتشفت ولا لاحظت اذا que le navire ان المركب était en mauvais état، كان في واحد الحاله سيئه. et j'ai demandé au capitaine، وطلبت ملي شفت لو نافير او موفيز ايتا في واحد الحاله سيئه، طلبت من القبطان كون لو ريبار افون لو ديبار، اننا نصلحوه نديرو لا ريباراسيون افون قبل لو ديبار، قبل الذهاب، قبل ما نمشيو بحالنا. لو كابيتان ا ريفوزي، القبطان رفض. واش مزروب واش هادي ولا قال ماشي مهم. جو مو سوي مي الو ان كولير، انا تعصبت بزاف وتقلقت. اي جي اكزيجي، واكدت وطلبت على انهم كون مو لاس سور ليل ماساتييرا، قال لهم اسيدي غيدوزو حدا واحد الجزيره تما قريبه، يروح حطوني انا غير في ماساتييرا، ما نكملش معاكم. هنا قال لك جافي ريزون، كان عندي الحق. علاش عنده الحق؟ جي سو باغ لا سويت، عرفت من بعد باغ لا سويت كو ان كيلكو جور ابخي، بعض الايام فقط بعد ما فواغ ليسي، من بعد ما خلاوني في ديك الجزيره، لو نافير افي في نوفراج، ان السفينه غرقات. اي كو لا مواتيي دو ليكيباج سيتي نوايي، بان النص ديال دوك الركاب غرقوا، سيتي نوايي.
لو نافير كنقولوا عليه المراكب ما كنقولوش نوايي، كنقولوا نوفراج، يعني الغرق ديال السفينه. الغرق ديال الاشخاص كنسميوهم سنوايي. جي فيكو يعني ملي نجا من انه ما مشاش معاهم جلس في ديك الجزيره ديال ماساتيرا، نجا من الموت، نجا من الغرق، يعني النص ماتوا تما. قال لك من بعد جي فيكو عشت سور سيت ايل ديزيرت، في هاد ماساتيرا، هاد الجزيره المخلويه، يعني ما كانش فيها البشر كاع. 4 ans et 4 mois، 4 سنين و4 شهور. sans la moindre compagnie humaine، sans la moindre بدون أي compagnie يعني رفقة ولا صحبة humaine إنسانية، يعني البشر ما كاينش في ديك الجزيرة نهائيا. نعاودو القراءة. L'aventure extraordinaire d'Alexandre Selkirk, corsaire écossais. En octobre 1704, j'ai embarqué sur le navire du capitaine Stradling. Le navire a mis les voiles vers le Chili. Nous avons fait escale aux îles Juan Fernandez pour approvisionner le bateau en eau avant de repartir. J'ai constaté alors que le navire était en mauvais état et j'ai demandé au capitaine qu'on le répare avant le départ. Le capitaine a refusé. Je me suis mis alors en colère et j'ai exigé qu'on me laisse sur l'île Massatera. J'avais raison. J'ai su par la suite que, quelques jours après m'avoir laissé, le navire avait fait naufrage et que la moitié de l'équipage s'était noyé. Et j'ai demandé au capitaine qu'on le répare avant le départ. Le capitaine a refusé. Je me suis mis alors en colère et j'ai exigé qu'on me laisse sur l'île Massatiera. J'avais raison. J'ai su par la suite que, quelques jours après m'avoir laissé, le navire avait fait naufrage et que la moitié de l'équipage s'était noyé. J'ai vécu sur cette île déserte 4 ans et 4 mois sans la moindre compagnie humaine. الآن غادي نقراو كلمة بكلمة بالنسبة للناس اللي عندهم صعوبة في القراءة. بالنسبة للناس اللي كيعرفوا يقراو يدوزوا شوية لا فيديو باش يشوفوا إجابة على الأسئلة. L'aventure extraordinaire d'Alexandre Selkirk, corsaire écossais. En octobre 1704, j'ai embarqué sur le navire du capitaine Stradling. Le navire a mis les voiles vers le Chili. Nous avons fait escale aux îles Juan Fernandez pour approvisionner le bateau en eau avant de repartir. J'ai constaté alors que le navire était en mauvais état et j'ai demandé au capitaine qu'on le répare avant le départ. Le capitaine a refusé. Je me suis mis alors en colère et j'ai exigé qu'on me laisse sur l'île Massatiera. J'avais raison. J'ai su par la suite que, quelques jours après m'avoir laissé, le navire
avait fait naufrage et que la moitié de l'équipage s'était noyé. J'ai vécu sur cette île déserte 4 ans et 4 mois sans la moindre compagnie humaine. Nous نشوفوا الأسئلة. السؤال الأول كيقول quel est le titre de ce texte? Le titre de ce texte هو كما شفنا l'aventure extraordinaire d'Alexandre. وكملوا العنوان. السؤال اللي موراه قال لك كوش سكي est vrai. دير علامة على الجواب الصحيح. Ce texte هذا النص واش un poème قصيدة un récit vécu واحد الحادثة عشتيها ولا un document واحد السرد ديال بحال تقول سرد ديال بحال سيرة ذاتية بحال داكشي شي حاجة اللي عشتيها انت ما في الطفولة ديالك ولا في بحال هادشي بحال هاد المغامرة اللي شفنا ديال هاد القرصان ولا ان دوكيمون ولا وثيقة. إذا هذا غيسي فيكو واحد السرد ديال واحد الحدث عاشو هاد القرصان. قال لك سؤال 3 à quelle date se passait cette histoire؟ في أين تاريخ وقعت هاد الحكاية هاد القصة. هاد الحكاية وقعت en octobre كما كاينة في النص راه في السطر الأول 1704 سنة 1704. Comment s'appelle le narrateur؟ يعني الراوي شنو سميتو اللي كيحكي لنا هاد القصة شنو سميتو؟ ألكسندر هو القرصان بيدو سيل كريك. قال لك pourquoi le narrateur a-t-il embarqué sur le navire؟ علاش هاد الراوي ركب في ذاك الباطو؟ علاش مشى ركب في ذاك الباطو؟ كوش لا بون ريبونس يعني علم على الجواب الصحيح. واش pour faire une promenade en mer واش باش يتسارى في البحر؟ لا ما طلعش يتسارى. pour travailler واش مشى يخدم حنا نشوفوا ولا pour être capitaine du navire ولا باش يكون هو القبطان ديال المركب؟ لا المركب عنده قبطان اخر اذا طلع باش يخدم في هذا الباطو pour travailler. ندوزو السؤال 6. السؤال 6 كيقول قالك pourquoi n'a-t-il pas repris le navire avec l'équipage؟ علاش ما ركبش في الباطو مع الركاب ديالو مع داك الطاقم ديال البحريه دوك البحاره؟ علاش ما ركبش معاهم؟ على السبب اللي خلى انه ما يركبش. السبب هو ان لو نافير يعني داك الباطو كان في حاله سيئه. لو نافير était en mauvais état. والسبب الاخر هو ان داك القبطان ما بغاش يصلحو. état et le capitaine نزيدو هاد المعلومه كان يرفض de le réparer انه يصلحو. الزربه ديالو صدق غرق الباطو كامل. هنا qu'est-il arrivé au navire et à l'équipage؟ شنو وقع المركب ولدوك يعني الطاقم ديال البحاره اللي فيه. لو نافير a fait naufrage يعني المركب a fait naufrage يعني غرق. كنسميو هذا نوفراج ما كنقولوش سي نوايي انه ماشي بنادم. اي لا مواتيي دو ليكيباج يعني تقريبا النص ديال دوك الناس اللي كانوا يعني يكونوا نجاو غير دوك
اللي كيعرفوا يعوموا ولا هادي ولا اللي عندهم الزهر. l'équipage s'est noyé. هنا قال لك سؤال 8 combien de temps شحال ديال الوقت لو ناراتور يعني الراوي الكاتب ديال هاد القصه لو ناراتور a-t-il passé شحال ديال الوقت دوز في هاد سور ليل ماساتيرا في هاد الجزيره سميتها ماساتيرا. دوز 4 ans كما كاينه في النص اي 4 mois. دوز 4 سنين و 4 شهور هو غير بوحدو. نشوفوا موراها je dis bien أقرأ جيدا. je lis bien les syllabes أقرأ المقاطع الصوتية. j'ai constaté alors que le navire était en mauvais état et j'ai demandé. لاحظتوا بأن هاد موفيزي بحال موفيز هو راه غير موفي بحال مذكر ولكن ملي تلاقى مع ايطا كتسمع بحال انت كتقول موفيزيتا. دوموندي او كابيتان كون لو ريبار avant le départ. قالك je dis bien les mots قرأوا جيدا الكلمات escale voile Chili approvisionner colère l'île naufrage équipage noyé déserte compagnie. déserte هي أنها مخلوية بحال الصحراء. compagnie هي الرفقة شي واحد معاكم ونسك. هنا je lis bien les phrases. J'avais raison. J'ai su par la suite que, quelques jours après m'avoir laissé, le navire avait fait naufrage et que la moitié de l'équipage s'était noyé. هنا نوقفوا وقفة طويلة في النقطة ووقفة صغيرة في الفصيلة. نعاودكم. J'avais raison. J'ai su par la suite que, quelques jours après m'avoir laissé, le navire avait fait naufrage et que la moitié de l'équipage s'était noyé. هاد لا غري دوتو ايفالياسيون غدير كلشي بان درتيه صحيح. j'ai lu un récit de voyage انا قرأت واحد الحكاية على السفر. نعم وي. j'ai répondu aux questions de compréhension جاوبت على أسئلة الفهم. نعم وي. j'ai bien lu les syllabes هادو اللي قرينا الفوق المقاطع الصوتية والكلمات والجمل. وي. هذه كانت صفحة 123.